بيبدأ الفيلم مع واحدة اسمها كيت وهي على السرير بتاعها ومش عارفة تنام بسبب التفكير، وبتفضل تبص على مركب لعبة موجود جنبها، وبعدها بتاخد سكينة من المطبخ وبتمشي من غير ما تاخد التليفون بتاعها من الشاحن، وبتركب عربيتها وبتتحرك بيها وما بتقولش لجوزها هي رايحة فين. ولما بتوصل للغابة وبتنزل من العربية بيبان عليها التردد وكأنها خايفة تواجه حاجة جوه، ولكنها بتكمل ماشية على رجلها لأن الطريق ما عادش ينفع تكمل فيه بالعربية، لحد ما بتوصل لمكان فيه صورة لطفل صغير وبتكون متأثرة جدا وهي باصة للصورة، وبتكتب بالسكينة حروف من اسمها كذكرى على الشجرة، وبتسيب المركب اللعبة جنب الصورة وبتروح تقف في مكان جنبهم، وبيظهر ان المكان ده على قمة جبل عالي، وبيبان انها بتستعد علشان ترمي نفسها، وبتقرب واحدة واحدة من حافة الجبل، واثناء ما هي بتاخد نفسها الاخير بتتفاجئ بشخص واقف جنبها وبيتكلم معاها على طول بدون سابق معرفة، وبيقول لها انه شاف النصب التذكاري اللي عند الشجرة، وبيسألها اذا كانت صورة الطفل تخصها، ولكنها بترفض تتكلم في الموضوع ده او تتكلم معاه بشكل عام، وبتفضل باصه لتحت وكانها مش سامعه اي حاجه غير الاصوات اللي بتدور في بالها، ولكنه بيكمل كلامه عادي وبيعرفها ان اسمه ريتشارد، وانه جه المكان ده علشان حابب يكون لوحده زي ما هي اكيد موجوده هنا لنفس السبب، واللي جمعهم هما الاتنين الحزن اللي مسيطر على حياتهم لفقدان شخص عزيز عليهم. وريتشارد بيقول كده لانه فقد اغلى انسانه في حياته في حادثه كان هو السبب فيها من غير ما يقصد، وبيحكي ان ساعتها هو وكلوي حبيبته كانوا بيتخانقوا، وده كان سبب انشغاله عن الطريق، ووقتها بعد ما كان صوتهم عالي فجأة الصمت بيعم في المكان وما بيسمعش حاجة تانية غير صوتها وهي بتاخد أنفاسها الأخيرة، ومن يومها وهو عايش بذنبها ومش قادر ينساها. وطبعا كلامه ده بيشد انتباه كيت وبيخليها تخرج عن صمتها، وبتحكي له انها كانت هنا من فترة في نفس المكان مع جوزها وابنها الوحيد، والأول مرة بتغفل عنه لثواني وبيختفي عن نظرها لحد ما بتفوق على صوته وهو بيصرخ بس بعد فوات الأوان. ومن وقتها وهي مش قادرة تتخطى الصدمة دي ولا قادرة انها تبطل تفكير في انها ام مهملة وما كانتش تستحق الطفل ده، ولان ريتشارد حاسس بنفس احساسها وعارف ان مفيش اي كلام ممكن يغير الواقع، فما بيحاولش انه يقنعها بعكس كلامها او حتى يضحك عليها باي كلام علشان يغير قرارها، ولانه يئس هو كمان من حياته بيسيبها وبيمشي. والغريب انها بترجع عن قرارها وبتنزل وراه، وواضح كده انها غيرت رأيها بسبب ظهور ريتشارد في الوقت المناسب اللي كانت مستنية فيه حد يمنعها. ولما بتيجي تركب عربيتها مش بتعرف لان ريتشارد بيبقى قافل بعربيته عليها، وبرغم ان الجو جميل الا ان ريتشارد بيكون عامل حسابه ومعاه شمسية علشان لو مطرت فجأة، وده بيخلي كيت تستغرب وبتحس ان في حاجة غلط. وبالفعل بتتغير ملامح ريتشارد من شخص تعيس لشخص مكار، وبيضرب كيت بصاع الكهرباء لحد ما بتفقد الوعي وبيربطها قبل ما يدخلها العربية، واول ما بتفوق بتحاول انها تطلب المساعدة عن طريق استخدام الساعة بتاعتها، بس للاسف ما بيكونش فيه شبكة في الطريق اللي ريتشارد ماشي فيه، ولكنها بتفتكر السكينة اللي في جيبها وبتحاول انها تفك ايدها بيها، وعلشان ريتشارد ما يحسش بحاجة بتحاول انها تشغله في الكلام لحد ما تفك ايدها، بس هو بيصدمها بانه عارف هي عايزة تعمل ايه لان مش اول واحدة تعمل كده، ومن الواضح انه متعود على خطف الستات وان دي مش اول مرة ليه. وقبل ما يكمل كلامه بيتفاجئ بان كيت فكت ايدها وعايزة تضربه بالسكينة، واثناء مقاومته ليها بيفقد السيطرة على العربية لحد ما بتخبط في شجرة، وبرغم ان الخبطة كانت جامدة عليهم الا انها مش بتيأس وبتحاول تاني انها تخلص منه لما بتخنقه بحزام الامان، ولكن ريتشارد بيحالفه الحظ لتاني مرة وبيعرف ينجد نفسه منها لما بيرجع الكرسي بتاعه لورا، وبترجع المقاومة بينهم هما الاتنين تاني لحد ما بيقعوا بره العربية. وبعد ما كيت بتفك رجلها بتصرخ بصوت عالي علشان تستغيث باي حد على امل انه يسمعها، ومن هنا بتبان الثقة على ريتشارد وبينصحها بكل هدوء بانها ما تنفعلش علشان ده مش هيفيدها بحاجة، بل بالعكس ده هيصعب عليها المقاومة اكتر، وبيعرفها انها دلوقتي تحت تأثير مخدر هيبدأ مفعوله بعد 20 دقيقة، والمخدر ده هيكون السبب في شلل جسمها بالكامل لدرجة انها مش هتقدر تتكلم ولا هتقدر تتنفس بسهولة، كل اللي هتكون قادرة تعمله انها تحرك عينيها مش اكتر. وطبعا كيت مش بتصدقه وبتظن انه بيخترع القصة دي علشان يقرب منها ويمسكها، وفورا بتطلع تجري بعيد عنه في اتجاه الغابة. والغريب ان ريتشارد مش بيحاول يمنعها من الهروب وكأنه مستني الفرصة دي علشان يستمتع بمطاردتها، ولانه واثق انها مش هتعرف تهرب منه وكده كده هيمسكها ويخلص هو عليها، وبكده يبقى عمل لها الحاجة اللي هي ما قدرتش تعملها لما كانت واقفة فوق الجبل. والمشكلة ان خوف كيت بيخليها تجري اكتر، وهنا هي مش مدركة ان الجري هيخلي مفعول المخدر ينتشر في الدم بشكل اسرع، وبكده هتفقد الحركة قبل الوقت اللي ريتشارد قال عليه، وفرصتها هتقل قبل ما تلاقي حد ينقذها، وبتستمر في الهرب لحد ما بتلاحظ ان مفعول المخدر فعلا بدأ يأثر على اطرافها. في الوقت ده بتفهم ان العد التنازلي بدأ وقدامها 20 دقيقة بس، وبالفعل حركة رجلها بقت
بطيئة عن الأول، وده بيقرب ريتشارد ليها أكتر، وعلشان كده بتستخبى منه لأنها خلاص مش قادرة تجري تاني، وبتحاول تستحمل النمل اللي بينتشر على جسمها في أقل من ثواني على ما ريتشارد يبعد أكتر عن مكانها، ولكنها مش بتقدر تستحمله وبتصرخ من خوفها، وصوتها بيلفت انتباه ريتشارد ليها بعد ما كان هيمشي من غير ما يعرف هي مستخبية فين. وقبل ما يمسكها كيت بتزحف للنهر وبترمي نفسها فيه على أمل إن المية تسحبها لمكان تاني آمن، وللأسف المية بتاخدها في اتجاه شلال خطير في آخر النهر، وعلى ما يبدو إن ريتشارد كان هيبقى أهون من اللي الشلال هيعمله فيها. وأخيرا بتخبط في جذع شجرة وبتمسك فيه علشان تخرج من المية، وبيكون فاضل ثواني بسيطة ومش هتعرف تتحرك نهائي، لا وكمان ما بتكونش عارفة تاخد نفسها بسهولة لحد ما بيخلص الوقت وهي نايمة على الأرض ومش قادرة تتحرك. والرؤية بتبدأ تضعف أكتر لما بتشوف شخص بيتحرك جنبها، ولحسن حظها بيطلع إنه راجل غريب وبيشوفها وهو بيقص العشب من الأرض، وبيفهم إنها فاقدة النطق والحركة من خلال أسئلته ليها، وهي كل اللي بتعمله إنها بتحرك عينيها بآه أو لأ علشان هو يفهمها. وبعدها بياخدها لبيته علشان يطلب لها الإسعاف تيجي تلحقها، وبيعرفها إن اسمه داني وعايش هنا لوحده. وفجأة الباب بيخبط وده بيخليها تقلق، وداني بيفهم إنها خايفة من حركة عينيها، ولما بيروح يفتح الباب بيلاقيه ريتشارد وشكله متبهدل وبيطلب المساعدة من داني، وبيقول إنه مش لاقي مراته بعد ما عملوا حادثة على الطريق، ولأن تليفونه ضاع فمش عارف يوصل لها ولا يطلب النجدة. وداني بيوافق يساعده بس بيقول له يستنى بره البيت لحد ما يجيب التليفون، ومع ذلك بيتفاجئ بريتشارد داخل ورا البيت، وبيبص على العربية اللي داني كان شايلها فيها، ومن الواضح انه كان مشى في نفس الاتجاه اللي النهر اخد كيت ليه وشاف داني وهو واخدها للبيت. ولما داني بيشك فيه بيهدده بانه هيتصل بالشرطة لو ما خرجش بره البيت، ولكن ريتشارد بيحاول يستعطفه وبيكذب عليه وبيقول ان اسمه اندرو، وبيبرر ان تصرفه ده كان بسبب ارتباكه من وقت الحادثة وهو بيدور على مراته، وبيترجى داني انه يساعده علشان يلاقيها قبل ما تتعب منهم لانها بتعاني من مرض خطير ومش بتظهر اعراضه عليها الا في وقت الارتباك او التوتر، ووقتها هتدخل في نوبة جديدة هتتسبب في شلل اعضاء جسمها، وبيقول ان اسمها كلوي على اسم حبيبته اللي ماتت. ولو ريتشارد كان يعرف ان كيت موجودة ورا الكنبة اللي هو قاعد عليها ما كانش تعب نفسه وألف كل الحكاية دي علشان يقنع داني يساعده، بس واضح كده انه طلع مؤلف شاطر، والدليل ان داني بلع الطعم وكان هيقول له ان كيت موجودة عنده، ولكن الحظ ما بيحالفش ريتشارد المرة دي وتليفونه بيرن فجأة، مع انه لسه قايل لداني من شوية ان تليفونه ضاع بسبب الحادثة، وده بيخلي داني يتأكد ان في حاجة غلط وبيفضل يضرب في ريتشارد على ما الشرطة توصل. كل ده وكيت نايمة مكانها ومش قادرة تتحرك وهي بتتفرج عليهم، وفي نفس اللحظة اللي بيبدأ فيها مفعول المخدر يقل بتنتهي حياة داني سبيل النجاة الوحيد لكيت، وفي نفس الوقت هو الوحيد اللي يعرف مكانها. وبما ان ريتشارد مضطر يخفي جريمته كان لازم يولع في البيت قبل ما الشرطة توصل للمكان علشان ما تقدرش تتعرف على بصمات الجاني، وده طبعا لانه متأكد ان كيت مش موجودة في البيت. ولما بيخرج من البيت وقبل ما يتحرك بالعربية بياخد باله ان الستارة بتاعت الشباك بتتفتح وبتتقفل لوحدها، والغريب انها بتطلع كيت اللي بتكون استخدمت كل طاقتها علشان تقدر تلفت انتباهه ويلحقها قبل ما تموت محروقة، مع انه كده كده لما هيمسكها هيبقى الموت اهون 1000 مرة من اللي هو هيعمله فيها. واثناء الطريق بتيجي مكالمة لريتشارد من بنته وبتعرفه انها جابت تقديرات كويسة في الامتحان وبتطلب من ابوها يخرجها هي وامها زي ما وعدها قبل كده. ومن هنا كيت بتفهم انه متجوز وعنده بنت وان حكاية حبيبته دي كانت كلها كذبة علشان يستعطفها هي كمان، واكيد في سبب ورا كل اللي ريتشارد بيعمله. ولما ريتشارد بيقف علشان يحط للعربية بنزين بيلاحظ الشرطة وهي متجهة لبيت داني، وقتها كيت بتحاول تستغيث بأي حد من الناس اللي موجودة حواليها بس للأسف ما بتكونش قادرة تتكلم، بس مفعول المخدر بدأ يقل تدريجي مع الوقت لحد ما بيجي لها طفل صغير بسبب نظرتها ليه، بس ام الولد بتاخده وبتمشي لما بتقلق عليه لانها بتشك ان في حاجة مريبة. وبعد مسافة بسيطة بيرجع ريتشارد عند عربيته علشان يغير هدومه لان عليها دم داني اللي خلص عليه من شوية. في نفس اللحظة دي بيجي شرطي يتكلم مع ريتشارد وبيعرفوا ان في شخص بلغ وادالهم ارقام العربية وقال انهم محتاجين المساعدة، ومن الواضح ان الشخص اللي اتصل بالشرطة يبقى ام الولد اللي كانوا في البنزينة. في الوقت ده ريتشارد بيكذب لتاني مرة وبيقول انها تبقى مراته وبيقول اسم جوزها الحقيقي، وبيعرفوا انها تعبانة مش اكتر علشان بتشرب كتير من وقت ما ابنهم مات في حادثة، ولانها مش قادرة تتخطى الواقع لجأت للشرب ليل ونهار، وانها اخدت العربية من وراه وعملت بيها حادثة واضطر انه ياخد عربية داني صاحبه علشان يلحقها. ولما كيت بتسمع الكلام ده بتحاول تفتح ازاز العربية وتطلب المساعدة من الشرطي، وبيحس ان كيت في خطر بالذات لما بيشوف الحقنة اللي موجودة على تابلو العربية، وبيفهم ان شكلها ده مش مجرد واحدة سكرانة، وبكده بتخلص مبررات ريتشارد
في اللحظة دي وما بيكونش قدامه غير انه يخلص على الشرطي، ومن غير اي احساس بالذنب بيولع في العربية والشرطي فيها بعد ما بياخد منه المسدس. وبعد ما بيتحرك بالعربية كيت بتحاول معاه تاني علشان يسيبها، ولان كل شخص مجرم او سفاح حتى لو كان مريض نفسيا بيكون في جانب طيب جواه وممكن كيت تقدر تستعطفه وتأثر عليه. وبالفعل ريتشارد بيتكلم معاها بكل هدوء، ولكن المحاولة بتفشل بعد ثواني وبيصمم انه يكمل خطته. ولما كيت بتلاقي ان الكلام ما جابش نتيجة معاه بتبقى عاوزة تعيشه نفس الشعور اللي هي عايشاه حاليا، وبتستخدم الحقنة اللي كانت على تابلو العربية، بس للأسف مش بتقدر تضغط عليها لأن أطرافها لسه تحت تأثير المخدر. ولأن تصرفها ده بيعصب ريتشارد بيجيب السكينة من العربية وبياخد كيت للمركب بتاعته. وقتها كيت بتفقد الأمل وما بتكونش عارفة تعمل ايه لحد ما بتشوف السكينة اللي مع ريتشارد، وبتستخدم الحيلة وبتقول بما ان دي نهايتها بتطلب منه يخرج لعبة ابنها من جيبها علشان تكون دي آخر حاجة تشوفها. ودموعها بتأثر فيه وبيوافق ينفذ لها طلبها الأخير، لكن للأسف تعاطفه معاها كان السبب في أذاه، لأن كيت استغلت قربه منها وأخدت السكينة منه وطعنته بيها. ولما بيحاول يضربها بالمسدس كيت بتعرف تتفاداه لما بتحرك المركب يمين وشمال، وده بيخلي ريتشارد يقع في المية، بس بيقاوم علشان مش دي النهاية اللي كان مخطط لها، والمفروض ان دي تكون نهاية كيت مش نهايته هو. وبيطلع تاني، بس وقتها كيت بتقدر تستخدم المسدس وبتضربه بالنار، وبتفتكر انها كده خلصت منه اخيرا واتكتب لها عمر جديد، ولكنها بتواجه الموت تاني، وده علشان وقت ما ريتشارد كان بيضرب نار عليها الطلقات اللي ما جاتش فيها جت في المركب وهتغرقه، وبتغرق كيت معاه اللي بتكون في الوقت ده ايدها مربوطة وحركتها صعبة. وبعد لحظات كيت بتقدر انها تعوم وتخرج من البحيرة، وبيخرج بعدها ريتشارد اللي لسه بيقاوم الموت لانه مش قابل بالواقع. وكيت مش بتكتفي انها كانت السبب في تخليص البشرية من شخص زي ريتشارد، وانما بتروح علشان تديله الامل في النجاة وتاخده منه تاني في نفس اللحظة زي ما عمل معاها في اول الفيلم، وبتسيبه يواجه مصيره اللي كان مكتوب لها هي. وبيخلص الفيلم على كده. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو لو الملخص عجبكم، ولو حابين تشوفوا الملخصات اللي هتنزل بعد كده اشتركوا في القناة، وسلام.